جولتنا كانت بشخير الأوائل، والتقينا بالصديق والأخ فراس الحمادي. من قال تسلم، بارك الله فيك. تسلم، بارك الله فيك. دائما يوثق اللقطات الجميلة بجنوب الموصل والطبيعة، ضروري تتابعون. تسلم، بارك الله فيك. الله لي كلام. وانت ما حاجك صار سنين مو راح تعمى عيوني. شواوني يومي وش عجب قاطع بي. يابا بالمطار وبالمي، مطار وطالعين جوا حلو.
اجل احمد سوى النارقيله. تعال صورك انا وانت سوى النارقيله انا عارف. انت ما دام واقف الفيديو يطلع. هي يعني ايتين على حتى ناشفه ما ولا يمكن رايح. لا داش كامل. مو انت راح النار وبعدين التنظيف وبعدين الشوي لا بعد. وبعد عندك ما جات شلون؟ بتشوف الله يحميك. هذا الأجواء الزينة من شخير. هذا جدر تمن ودجاجة. شوفوا من المنظر ناس طالعة سفرات. ونشوف التمن ايش صار بيه ما صار. بسم الله. هسه شنو اجواء الغروب. اشوفكم الجمرية. هاي الدجاجة وهذا التم. شوف شلون صار. شنو بدأت تمطر. خلنا نقعد جوا شويون. يا بش تعب اسمع. شنو من داخل الخيمة. هذا الدجاجة والتمن. شوفوا الأجواء. بس شنو بدأت العالم تروح على خلصت. شوفكم الدجاجة شلون صارت. هسه هاي الدجاجة مو هذا انا اخذت له صوره. قاعدين وجوههم صفر من الجوع. وهسه شنو نبدي. حين حين منو تفضلوا على الموجود. هذا ما تبقى. ايش تبقى؟ والله عاد امس هذا شنو فورة شاي. هذه النرجيلة.